السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأتم صحة يا رب. النهاردة أنا جاية بوصفة جميلة قوي لنزلات البرد والسعال. لأن احنا زي ما احنا كده شايفين وملاحظين إن في حالات غريبة كده ظهرت. دور جامد قوي، دور برد جامد قوي وانتشر بين الناس. فربنا يشفي المعافي يا رب. فانا النهارده قلت هعمل كده وصفه حلوه قوي للناس اللي عندهم برد او للوقايه من البرد. يعني المشروب ده بيشربه اي حد، يشربه اللي جاله برد، او بيشربه اللي هو حاسس انه داخل على دور برد، او في العادي برضو اي حد بيشربه، لان طبعا هو ده مشروب مفيد جدا وغني بالفيتامينات. هو مشروب عندي اللي هو ليمون والقرنفل او مسمار القرنفل برضه مفيد جدا. فانا هتكلم دلوقتي عن فوائد كل حاجه فيهم. انا اول حاجه هتكلم عن فوائد الليمون، واحنا طبعا عارفين الليمون غني بفيتامين سي، المضاد للاكسده، بيقوي جهاز المناعه. كمان بيساعد على ايه؟ في انقاص الوزن. الناس اللي هي بتحب اللي عايزه تخس او تعمل نظام معين، فبتدخله من ضمن الايه، قائمه الغذاء بتاعتهم. كمان الليمون بيعمل على ازاله السموم من الجسم. عصير الليمون بقى، عصير الليمون بيساعد على ايه، على محاربة البرد او منع الانفلونزا. كمان التهابات الجلد. طبعا احنا عارفين الليمون بيدخل في عديد من الماسكات. برضو احنا عملنا قبل كده ماسكات بالليمون، بيدخل في المنظفات. الليمون ده عندنا بصراحة كنز في البيت، المفروض ان احنا يعني ايه، نخليه دايم حاجة أساسية في البيت معانا كل يوم. ده روتين حياتنا اليومي. الليمون لازم نشربه، لازم بيدخل في حاجات كتير جدا. فما فيش بيت بيستغنى عن ايه، عن الليمون ابدا. فزي ما انا قلت الليمون بيخفف كمان من احتقان الحلق. قشر الليمون بقى، اجل قشر الليمون، اللي الناس ما تعرفوش ان قشر الليمون افيد كمان من الليمون نفسه. قشر الليمون افيد من الليمون نفسه، لانه موجود فيه فيتامينات كتير. يعني ده بيبقى اهم من العصير نفسه. لا، القشر غني بالكالسيوم والبوتاسيوم والفيتامينات. بننظم حركة الأمعاء اللي هي مش منتظمة. كمان بيساعد على لو في التهابات في الأسنان أو في اللثة أو في حاجة بيعالجها. كمان بيحافظ على أمراض القلب، لو في حاجة في القلب تجلطت ولا حاجة زي كده، لا بيخفف برضو إيه منها. ومن نفس الحكاية الضغط بتاع الدم. بيتخلص من الدهون الزايدة اللي موجودة في الدم نفسه. ولو في حاجة في القلب زي ما قلنا كده برضو ايه بيعالجها. كمان اللي عايز قلنا ان هو بيعمل نظام معين عشان يخس. بيدخل الليمون ده او قشر الليمون ده في الايه، في الغذاء بتاعه. دي فوائد قشر الليمون ده. انا عندي قشر الليمون ده اهم كمان من العصير بتاعه. تمام كده حبايبي. طيب انا كده اتكلمت عن قشر الليمون. هتكلم بقى عن ايه، عن القرنفل. القرنفل او كتير من الدول بتقول عليه المسمار. القرنفل ده بيحارب الفيروسات والبكتيريا. كمان الزيت القرنفل بيستخدم في علاج التهابات الجهاز التنفسي. بيهدي من لو في سعال وكحة وحاجات زي كده، بيهدي برضو منها. بيعالج في أمراض الشعاب الهوائية والربو. كمان بيدخل في علاج أمراض كتيرة القرنفل. زي إيه؟ زي التهاب المفاصل. يعني ممكن تجيب الزيت بتاع القرنفل ده وبتدهني بيه الركب او المفاصل او حاجه زي كده، بيعالجها. وبيعتبر برضو ايه، زي مسكن للالام. بيعالج هشاش العظام، كمان الاسنان والتهاب اللثه. يعني لما يكون في حد كده عنده ايه، في لثه وجعاه او ضرس وجعه، يقول له ايه، حط على الضرس اللي وجع ده ايه، عود قرنفل. ففعلا القرنفل ده بيعتبر ان هو مسكن كويس. يبقى احنا عندنا النهارده مكون جميل جدا لعلاج نزلات البرد والسعال والربو والحاجات دي كلها. فانا هقول بسم الله الرحمن الرحيم كده وايه، وهبدا وصفتي.
هاخد اول حاجه، انا هستبعد عصير الليمون شويه، هاخد القشر. انا جايبه الليمون وغسلاه كويس قوي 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 ومقطعاه حتت صغيره كده، قطع صغيره زي ما احنا شايفين. فهحط قشر الليمون كده اهوت في حاجه، عليه كوبايه ميه عاديه خالص، وهرفعهم على النار يغلوا كده ايه بتاع 10 دقايق كده مع بعض، وايه وبعد كده هشوف هعمل. انا كده رفعتهم على النار وهم بيغلوا، هحط حوالي 4 عيدان كده قرفة معاهم يغلوا كده كويس اهو. انا حطيت بالظبط 4 عيدان قرنفل. تمام، هيغلوا بقى كده مع بعض، واغطيهم واسيبهم كده مع بعض ياخدوا لهم بتاع غلوه كده 10 دقايق، بعدين ارفعها من على النار اهي زي ما احنا شايفين اهو. انا طبعا كنت مغطياه عشان الزيوت المتطيره من قشر الليمون استفاد منها. تمام كده، يعني 5 دقايق كده كمان وايه وارفعها. انا كده رفعته من على النار، هصفيه بقى. الخطوه اللي بعد كده انا هاخد العصير بتاع القشر بتاع الليمون كده، هصفيه كويس. طيب هجيب بقى الليمون اللي انا عصراه، عصير الليمون الخام خالص، هقوم ضايفاه بقى عليه كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام كده. طيب انا هحط بقى، مش هحط سكر عليه، لا ده انا هدعمه بمعلقه عسل كده وهقلبه كده. هو جاهز للشرب. هنقول بقى ايه هنشربه ازاي. انا كده المشروب جاهز عندي. ده هشربه يوميا الصبح كده قبل الفطار لمدة 7 أيام. ده هتشربوه هتأكدوا ان مش هيبقى فيه برد، هيعالج لكم لو انت داخل على دور برد، لو انت عندك برد، لو في سعال، لو في كحة، لو في بلغم. اتأكد ان المشروب ده هيعالجك من كل حاجة، مفيد جدا جدا. اتمنى حبايبي ان مشروب النهارده يكون مفيد وعجبكم، وما تنسوش بقى في اللايك والشير ودعوة حلوة كده. واقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.